لا وسلمني من الهدى وبحديث ذنب أكرمني خطاب قلبي لما لا وسلمني من الهدى وبحديث ذنب أكرمني خطاب قلبي لما لا وسلمني من الهدى وبحديث ذنب أكرمني خطاب قلبي لما لا وسلمني من الهدى وبحديث ذنب أكرمني وجدت واجده شكرا له أبدا إذا له نياتي سيداني أخرجاني وجدت واجلي بلا شريك له مع العزيمة في الإبيان بالحزان وجدت واجلي بلا معين له مع الصلاة بسوء من ذلك تداني وجدت واجلي بلا ابتداء له مع ابتداء بذل الأنوار والفتان وجدت واجلي بالانتهاء له مع انصرافها عن أشياء تصرفني وجدت واجلي بالجل عن ولد ما تخاف لي عن أشياء لم تكوني وجدت واجلي بالجل عن خراب ما زرا في الأرض بالجسم والخدان وجدت واجلي بالجل عن مسال بخدمة لابن بالله سناني بخدمة لابن بالله جالب ما نطع ودافع ما نفع من المعاني فكل من خساه الباري بخدمته فلا يلاخسي والبزرى ولم يهوني من تكن براسه لله خدمته مزاحب السقي والهلاس والحزان فلا يخاف ولا يرجو ولا سمانا إذ الوقاية تغنيه عن الكنان ومن يسر لسوى الماء وسيلتنا فسيره رداء لسيرك الخطان ومن تكن برسول الله نصرته إن الخوارز في أجابها دليلي بتسرت به حقيقة وداري وهو المجابر في أهلي وفي وداري بمدافع المكر الحسود وعن شر الكلام وشر العين والزمان بتعسدوا الجن والبشر وجد
جميع بلا يا دار والفتان بك سدوا النفس والكسال وكل سرد ودر لحيث يقصدوني جعلته يوم سهاونا وخادا عن الإله وزايا دين تصوصوني بأروم جامي على خير من مليك فهو الوسيلة في شر وفي علان يا سيدي يا رسول الله يا خلادي إني لدى الباب كالمسعود في قراني يا سيدي يا رسول الله يا خلادي إني لدى الباب كالمسعود في قراني فقل معيني على نفسي وخذ بيدي وكل حجابي في دارين أمنعني ووضي لي وقل بيني وبين حسن وخذ سعابي وقل منايا بالجنان وكل أمامي وكل خلفي وكل وسادي وفي يمين سيما لي رجاء يكوني إني لك درس سوق فخذ بيدي وبالملاحظة جود لي أيما زماني ليس لي اليوم جاد منها سوى اتباعك خف القلب والبدن جلي بأوديان لندام ممتنعا ونصرة ليها يخابها داني يا مصيب الحزان موسب الحزان موسب الحزان موسب الحزان يا موسب الحزان موسب الحزان موسب الحزان موسب الحزان يا موسب الحزان موسب الحزان موسب الحزان موسب الحزان إذ سلام فؤادي وفك الكمال فإنني أغاني ذنبي عن المكان يا واسع العدان واسع العدان واسع العدان واسع العدان يا واسع العدان واسع العدان واسع العدان واسع العدان أريد من القلب لليوم جملة ما لم يكن نقاما مودا لترشداني باب الهداية لا خلق ويتيم تاعت درايتي يا ذا الخلق للوزان هري جميعه باليوم دونانا وقدس ما بيان
تمخزني يا دائر الأذان من دائر الأذان من دائر الأذان من دائر الأذان يا دائر الأذان من دائر الأذان من دائر الأذان من دائر الأذان خير لي اليوم من ذنب غدا كبالي كيابد الله بسر وفي حلالي يا ذا المراد يا كنز الفقير رواية من يصلب سراما من عسى سجاني إني ضيف ليلة جدواك مختلل فجد لي اليوم بالمبرود وسناني يا من يسافر ذا هاجر وينجد ذا كدل وينصر ذا ونل وسامعاني إني إلى العلم والأعمال سهران ولتعد بسهر وكملاني أنت المراد الذي لا ذاك تصرفني عن الحوائق والتسبيح والدناني أنت المراد الذي لا ذاك تنصرني درا بناستي تهير تطهرني أنت النزيع الذي لا ذاك تنصرني نزيعة منه بالنفس تولجني